يعني نوريكم اثبات السحب في هذا الموقع ديال الكاش بيب اللي هو موقع صادق، يعني اللي بنادم شحال من واحد يعني كنتلاقى معاه تيقول لا راه كنصبوا على بنادم، لا هذوك راه غير مخدمينهم معاهم باش كيخلصوهم وكيديروا les photos ديالهم. كنتسائلوا مثلا كيفاش غنربحوها، انا ساليت دابا مثلا الخط الاول، الخط الثاني كيفاش غادي نبقى نصيفط في الجروبات وهذا. هذه ولا يعني هذه طريقه ان يعني بنادم مثلا كيسالي كيعيش 30 في نقطة صافي وكيفشل صافي، وفينك دابا صافي. الاخ تنصب عليه على طريق كاش بيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم غنشرحوا موقع كاش بيب لطريقة الربح عن مشاهدة الإعلانات أو النقر على الإعلانات بطريقة سهلة. يعني غنسدلو بالسحب وكيفاش يعني تقدر تكون من المحظوظين اللي قدروا يفوزوا بهاد 1000 درهم. هذا طريقة سهلة ومجربة. نبداو الشرح. اول حاجة غتدخل موقع كاش بيب، غديرو في جوجل، غادي يطلع لك هاد الواجهة هذه. سواء كان عندك compte يعني غادي تدخل بالحمراء وغتسجل بال compte ديالك، ما عندكش compte غدير هاد الزرقاء هذه، اطلع لك هاد الواجهة هذه، كدير واش ولد ولا بنت، nom يعني واش غديرو النسب ديالك مثلا، prénom غدير دير فيها الاسم ديالك مثلا كالتالي. يعني هادي العمر ديالك، يعني العمر ديالك خاص يكون فوق 19 فوق 18 عام. والجيميل كدير فيه الجيميل ديالك اللي يقدروا انهم يتواصلوا معك مثلا، يعني نديرو حنا جيميل مثلا، والرقم الهاتف ديالك يكون صحيح، وال mot de passe ديال ال compte ديالك اللي غادي تولي تدخل به الموقع. ملي غادي تسالي هاد المعلومات كاملين اللي درنا دابا، غادي تمشي غادي تلقى هاد code de parrainage، دير فيه هاد الكود كالتالي، كدير فيه هاد الكود كالتالي، كدير انا لستو برنامج روبوت، وغادي تسجل مباشرة. ملي كدير المعلومات ديالك في موقع كاش بيب، يعني كيوريوك هاد الواجهة هادي هي عن طريق مشاهده الاعلانات او النقر على الاعلانات، يعني كيعطيك واحد رموز يعني في الفيديو خاصك يعني تكليكي عليهم باش يتحسبوا لك النقاط، او يعني كيتزاد لك في الرصيد ديالك ديال المال. يعني عطاوك مثال مثلا انك مثلا غتجي لهاد مثلا ديال الانستغرام هذه مثلا، يعني كيعطوك واحد يعني المهمة هذه مثلا تقدر تعاونك فاش انك مثلا تقدر تكمل هذيك 30000 نقطة بلا ما تخلص VIP. بنادم اللي كتخاف مثلا تقول لك انا نخلص VIP تنصب عليا وهذا، يعني هي ما غاديش تنصب عليك، ولكن من الاحسن انك مثلا تقدر دير هاد المهمات هادو كيعاونوك مثلا 100، يعني كيزيدوك 100 في النقاط، تيزيدوك يعني على العدد لانك كتجمع فيه العادي، وكيزيدوك في النقاط ديالك ديال 30000 نقطة، وكيتزاد لك تقدر تساليها بلا ما تخلص لك VIP. هذه اولى. كيعطوك مثلا تيقول لك like ال post وغادي طاغي جوج ديال صحابك غادي تربح 100 نقطة زايدة، تورك على القلب ديال القلب في الفيديو صافي كيدخلك مباشرة الانستغرام، كطاكي جوج ديال صحابك وكدير like للفيديو. يعني ملي كدير terminer صافي يعني كيديكونيكت، يعني ها هما تزاد ليا دابا انا 500 يعني في هذا الحساب دابا انا اللي حال يعني مخلص فيه VIP، مخلص VIP، يعني دابا راه بديت فيه دابا في دابا الدفعة الثانية اللي غنوريكم فيديو في الاخر، يعني كيفاش يعني الطريقة يعني نوريكم اثبات السحب في هذا الموقع ديال الكاش بيب اللي هو موقع صادق، يعني اللي بنادم شحال من واحد يعني كنتلاقى معاه تيقول لا راه كنصبوا على بنادم، لا هذوك راه غير مخدمينهم معاهم باش كيخلصوهم وكيديروا les photos ديالهم ولا شحال يعني ديال المسائل، يعني كثير من الكلام يعني كيشيرون اليه مثلا كيستدلوا بان مثلا موقع كاش بيب راه هو يعني راه كذاب ولا ما كيعطيوش. هذا موقع صادق، يعني موقع مغربي مليون في المية. يعني ملي كي كتسمى النقط ديالك راني ما غادي يجيو، هما غادي يجيو وغادي يدويو معاك في الجيميل ديالك اللي حطيتي في الاول مرة في الموقع، وكيهضروا معاك يعني على اساس انك مثلا شنو يعني الا كنتي مثلا كدير شي بوتات، كدير شي hack، كدير شي حاجة. والموقع كاش بيب اول حاجة يعني واحد الاخ يعني تقدر يعني واحد الاخ تنصب عليه على طريق كاش بيب، يعني موقع كاش بيب تيقول لك مثلا اعطيني هذا القدر ديال المال وهذا المال غادي ناخذه وغادي نصيفط لك انا ال parrainage، يعني مثلا يقدر يعاونك هو. ما كاينش شي طريقه في العالم كتزيد لك ال parrainage، يعني une fois غادي تزيد فيها parrainage شي حاجة اللي فيها البوتوت وهذا. يعني غنصيفط لكم واحد التصويره في الشاشة يعني شنو قالت لي كاش بيب، يعني ملي بديت كتهضر يعني بدات تهضر معايا ملي كنت غادي نسحب اول مرة غنسحب من الموقع، فيه شي حاجة فيها البوتات فيها شي حاجة ما هذا، قال لك غادي داكشي غادي يمشي هباء منثورا. من الاحسن انك تفادى انك مثلا يعني تقدر كونتات يعني زائر بزاف وتكثر من داكشي، يعني من الاحسن ما وهي راه خاصك يعني في هاد parrainage يعني هنا راه خاصك تجمع 25 واحد VIP، يعني سواء دخل VIP سواء ما دخلش VIP. يعني قلت لك ان الطريقة تقدر تاخذ تجمع ديك 30000 نقطة بلا ما تخلص VIP. هنا خاصها 25 واحد وهنا 75 واحد. علاش انك مثلا تقدر انك تسحب 1000 درهم؟ دابا غادي نرجع، غادي نمشيو للنقطة الثانية اللي هي كيفاش انك تربح هاد 1000 درهم. هذا كيفاش؟ عن طريق يعني كتسالوا مثلا كيفاش غنربحوها. انا ساليت دابا مثلا الخط الاول، الخط الثاني كيفاش غادي نبقى نصيفط في الجروبات وهذا. هذه ولا يعني هذه طريقه انا نفعتني انا في الفيديو الاول، اول واحد الفيديو لحت في قناه، راه ضربت 29 K الحمد لله. يعني بهذاك الفيديو يعني احسنوا الظن باخيهم يعني ودخلوا مثلا تسجلوا بالكود ديالي، يعني جزاهم الله خيرا. يعني ملي خداو الكود ديالي يعني دخلوا تسجلوا به، صافي بقى دابا واحد المده، يعني فترة زمنيه، باش انه مثلا نقدر نسالي ديك 3000 نقطة و 20000 نقطه، باش قدرت انني ناخذ هذيك 20000 1000 درهم. يعني الطريقة كيفاش؟ انك مثلا ضروري خاصك تقاد يعني موقع في ال social media، موقع يعني حساب في موقع في ال social media. يعني من الاحسن اليوتيوب، من الاحسن اليوتيوب. يعني تدخل تقلب مثلا كيفاش تطلع القناة ديالك، كيفاش تبان في يعني البنادم، كيفاش دير الكلمات المفتاحيه في الفيديو، كيفاش دير miniature مزيانه، كيفاش يعني ال qualité تكون في الصوت مزيانه. يعني ملي كيتوفروا يعني هادشي كامل مزيان في الفيديو، يعني غتوكل على الله وغتطرح فيه الموقع، تحط فيه مثلا موقع: ها الاخوان، هذا موقع مثلا، هذا كيفاش هذا كيربحوا منه الناس، غادي فهمتي، يعني بغيو الخير بيناتنا، يعني ها كيفاش وكيفاش. وغتوريهم الموقع، غتمشي تبارطاجي، يعني تلوحو في يوتيوب، فيسبوك، يعني المنصة اللي عندك مثلا فيها مثلا ديك الهواية ديالها مثلا، يعني كتعجبك، كترتاح ليها، غادي تلوح فيها الفيديو. يعني بنادم مثلا كيسالي لك 30000 نقطه، صافي وكيفشل، صافي وفينك دابا، صافي هو ما بقاش كيدخل الموقع. الموقع راه كيربحوا منه بنادم بزاف. بنادم دابا بنادم ملي كيسالي ديك 3000 نقطة في الاول، صافي ديك 20000 نقطة كتجي ثقيله، كيبدا فيها واحد شويه، كيبدا يعني واحد الحماس في الاول، صافي في الاول كيفشل، ما كيبقاش انه مثلا تيقول صافي حيد بلاش ما داكشي، راه غير تخربيق، راه كيكتبوا كيديروا هادي كيديروا هادي. بنادم راه خدام. انا شخصيا كنعرف بنادم خدامه حاليا، ويعني كتقاتل باش انها تاخذ هاد يعني كتبارطاجينا، تقاد فيديو هنا، تقاد فيديو هنا. يعني سبحان الله، يعني نقاد فيديو الاول ما صدقش ندير الثاني، ما صدقش ندير الثالث، وبقى غادي بحال هكا، فهمتي. يعني حتى ان شاء الله تعالى، يعني حتى ديك النهار حتى غادي تلقى راسك، يعني بنادم كيدخل بالكود ديالك، يعني غادي يجوك حتى هذا، يجوك هذا، يبداو يسولوا فيك، غادي يديروا هذا، دير فهمت انت شي groupe ديال سميتها بحال الجروبات تلقاوه ديال كاش بيب، الا كان عندك شي سؤال يعني نتعاونوا بيناتنا. قالت حتى شي groupe تدخل فيه بنادم، يعني تجمعوا هذا، يعني ما بقاش غير مريح. يعني مثلا ديك الطريحه اللي مريحه مريح، اللهم استفدت انا من شي حاجة اللي فيها الخير واللي تقدر مثلا تعود بك بالنفع، ايوا خير. يعني هذه هي الطريقة اللي انا صدقات معايا وتجربتي الشخصيه، يعني مثلا كيفاش ربحت انا 1000 درهم، يعني موقع، يعني عن طريق ال social media. يعني مثلا كتلوح في اليوتيوب، صافي، يعني كتلوح فيديو ديالك، كتحط لهم الكود ديالك: ها الكود ديالي، دخلوا تسجلوا. يحسنوا الظن باخيهم، صافي وغادي دخلوا عندي بالكود ديالي، جزاهم الله خيرا. وصافي هادشي اللي كان في الفيديو هذا. فيديو تهلاو. ورحمة الله وبركاته. دابا راني استلمت الدفعة ديالي في موقع كاش بي، يعني بعد عناء طويل. يعني الموقع ديال يعني هما كيعطيو 963 درهم، يعني الاقتطاع ديالهم اللي كيصيفطوك، هما كيصيفطوا لك درهم، يعني الاقتطاع اللي كيبقى. انا زدت هنايا 50 درهم، زدت 100 درهم، كملت 1000 درهم صافي. شجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها لكم فيها منافع كثيرة.